مشكلة كبيرة جدا في نادي الزمالك. رئيس مجلس إدارة نادي الزمالك ممدوح عباس يتهم نجم الفريق بالهروب من مباراة المصري. ممدوح عباس كتب تويتة قلبت الدنيا منذ قليل. ممدوح عباس قال: أنا لست في مجلس إدارة نادي الزمالك الذي يتحمل من الضغوط أكبر مما يتحمل، وأنا لست مسؤول عن نتائج الفريق الأول لكرة القدم. وارحموا حسين لبيب على اللاعبين أن يراعوا الله في نادي الزمالك. ويكفي أن لاعب أساسي اعتذر بسبب نزل البرد وهو زي الجن الأحمر، ولا عنده برد ولا أي حاجة. طبعا التويتة ديت أثارت الكثير من التساؤلات، ممدوح عباس يقصد مين؟ ولكن بعد قليل بان كل شيء. ما تنسوش يا جماعة الاشتراك في قناتي وتفعيل الجرس. بعد ما التويتة ديت نزلت، اللاعب رد. اللاعب هو أحمد فتوح. أحمد فتوح رد على الكلام ده وكتب: والله العظيم يا جماعة أنا كان عندي برد وكنت تعبان، وهو دي سبب غيابي عن التدريب. طبعا كلنا عارفين ان جوميز مدرب نادي الزمالك استبعد احمد فتوح من مباراة الزمالك والمصري لان اللاعب ادعى انه تعبان وانه عنده برد. الموضوع ده اثار الكثير جدا جدا من التساؤلات. هل بالفعل احمد فتوح كان تعبان؟ هل بالفعل احمد فتوح كان عنده برد؟ ولا احمد فتوح بيتدلع؟ ولا احمد فتوح خايف من حاجة؟ مش عارفين بالظبط، ولكن اعتقد ان الموضوع ده مش هيعدي مرور الكرام، وهيبقى في وقفة من نادي الزمالك مع اللاعب لو كان بيتمارض او بيدعي الاصابة، لان نادي الزمالك استحمل كتير جدا جدا من اللاعب. كلنا عارفين اللي حصل مع اللاعب في الفترة الأخيرة واللي حصل قبل كده أيام مرتضى منصور. بصراحة يا جماعة أحمد فتوح واللي بيعمله، والله لو في النادي الأهلي مكان النادي الأهلي قعدوا دقيقة بعد الموقف الأخير واللي حصل وبعد التحليل وماشي التحليل وكلنا عارفين اللي حصل، كان بعد ما انتهت مشكلته على طول النادي عرضه للبيع. ولكن في نادي الزمالك الموضوع مختلف وبيدور أمورهم بشكل تاني. عشان كده ما تسألش ليه النادي الأهلي ناجح، ليه النادي الأهلي وصل لكده ونادي الزمالك لأ. رجاء الاشتراك في قناتي وتفعيل الجرس عشان يوصلكم كل جديد. شكرا.